شوية suspense، نخليكم مع مشاهد من فيلم الجاهلية فوق سطح القوسطو. اتركوني، أنا لم أراه ولم أسرقه إطلاقا. اصمتي أيتها السارقة، أنت من عبدته أخيرا وستنالين جزاءك يا لويزة. حسنا، بختوت بختوت. Oui oui oui، جيت ابي، ما كاش كاع les bus. أين كنت؟ لا لا والله لا كنت عندي esthéticienne، الغاشي هاك الدور عندها، راك عارفه. حسنا، عذبيها يا بختوت. شدرت هذه، شدرت هذه القادة هذه الطايره هذه، شدرت شدرت. إنها سرقت هبل. اوه عرفتها، قسما بالله لا عرفتها. قولي وين درتيه؟ أنا لم أسرق. بالله؟ لم أراه. ما تكذبيش. لا لا، كنت حاطه العزة تماك والولات، وفي الوسط كنت حاطه هبل وقوطي تاع الدراهم. لا هبل لا قوطي تاع الدراهم، قعدت بلاش. وين راك؟ وين درتي؟ وين درتي؟ يا قوم، يا قريش، يا عرب قريش، يا عبدة الأصنام، يا كفار قريش، لقد سرقت آلهتنا، لقد سرق هبل، سرق رب السطح، فمن نعبد بعد ذلك إذا؟ قولوا لي من نعبد بعد ذلك؟ لا تغضب يا سيدي، فلربما هو في بيتك داخل الخزانة تحت الكرلاجة. اسكت يا عبد، اسكت. يا مولاي، إنها الكارثة، لقد بحثنا في كل البلاد وفي كل الصحاري ولم نلقى هبل. بختوت، كل ذنبك يا بختوت. خويا ما تلومنيش، انا كنت حاطه ربكم في عينيا، بصح خرجت نشرت بونتي، لا هو لا قوطي تاع الدراهم. هدته هدي تته هدي تته. في حقيقة الأمر لا أشك في تلك المرأة. مولاي. نعم. أرى أنه سرقته تلك السمينة. هاته، أتتهم زوجتي يا عبد؟ اسكت. يا مولاي. نعم يا بخلوش. ماذا لو جئنا بمفتش يبحث في القضية؟ مفتش؟ مولاي. نعم. أرى أنها فكرة غير سديدة، فلنقتلها. أتقتل زوج أختي يا بغل؟ اسكت. أظن أنها فكرة سديدة، نعم، ولما لا يكون لنا انسبكتورا، مفتش شرطة يبحث في القضية؟ هضري هضري قبل ما يجي البوليسيه، هضري والله يدوك مسلسله. لا تقلق يا سيدي، سأحضر لك مفتشا جديدا وجميلا. انصرف. أتمنى أن يجد لنا هذا المفتش إلهنا هبل. ان شاء الله ان شاء الله، فمك ربي. السلام عليكم. ولك ما قلت. عاود l'inspecteur تاع عاود مستكلف بالشركات كتيلات او les affaires تاع الربوبه، عاود اللات العزى et cetera et cetera. أحسنت، لقد سرقت آلهتنا منا. عاود نتوما عاود تاع قريش وتحيرتوني، عاود الرب تاعكم باش مخدوم؟ مصنوع من التمر. عاود مخدوم من التمر؟ نعم. عاود باش ندير l'enquête عاود لك تخلوني وحدي. كيف؟ لا نستطيع، أنا زعيم هذه القبيلة. عاود انا عاودني زعيم، عاودني بايم، عاود تخليني نروح ندير l'enquête. Allez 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 allez. تفضل. عاود انتينا مولات العجر. كعشيت inspecteur. عاود فين كنت على الوحدة تاع الصباح من سركو هبل؟ تبغي صح؟ قولي لي. كنت تعطيني نعطيك مع mon ex. عاود انتينا عندك راجل؟ واو، عندي واحد ami فيسبوك. قولي حك ربي. ولا هاساي. عاود انتينا تبغي التمر؟ لا لا، يدير لي constipation. عاود الصبر صافي شمي. قلبي يطلع. عاود c'est sûr c'est sûr ما تحبيش التمر. انت مخلوقه، علاش راكي مربوطة هكا؟ لا دخل لك في شأني. اوه اوه اوه، c'est pas la peine تسريعي، عاود ما تعيطيش على l'inspecteur الطاهرة، عاود تشح فيك، عاود نخليك هكا حتى ياكلك الدود. عاود انا حتى بسمينه، عاود على 1:30 تاع الصباح وفين كنتي كيسركوا لهم ربهم؟ كنت نائمة. عاود انتينا زيتونه؟ أنا كنت أحضر برنامج رب السطح الجديد. عاود نتوما تاع قريش، والله حك ربي ما فهمتكم. عاود كل واحد عنده ربو، عاود واحد اللات، عاود واحد العزة، عاود انا ما فهمتكمش بالكل. عاود alors il faut نخمم انا. عاود c'est pas normal بالكل. هادي شكون؟ البنان. قل يا مولاي. عاود باين تحب البنان نتايا. عاود انت جاي مسير جاك على ديشكو، عاود عندك حل كماره ديال الفار، عاود لو كان جيت كنت عاود نعطيك من نيفك. عاود تقول لي عاود على 1:30 تاع الصباح عاود فين كنت؟ كنت أغسل السيارة مولاي بالحوش. صحيت صحيت، اكاد اكاد اكاد. عاود قريش عندهم الطوموبيل، عاود انت تجي تغيب على l'inspecteur، عاود تطنز عليا انت. كما. نعم يا inspecteur. عاود راني لقيت عاود اللي سرق الحالة. من؟ عاود هاو اللي سرق الرب نتاعكم. لقد شككت فيك من اليوم الأول. انزل يا أحمق، تعال هنا، تعال هنا، تسرق إلهنا. عاود نسينا تسرق الرب تاعهم، عاود il faut تسرق تخلصوني. سوف نعطيك 50 دينارا من البلاستيك. البلاستيك عاود عند اللوزين انا ولا؟ عاود il faut تخلصوني، عاود انا الا تعطوني مرا عاود بانكوش لا لا. ولا كذلك سنعطيك أفضل ما لدينا. عاود تعطوني الزيتون ها؟ لا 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 لا، ستأخذ أفضل بختوت. مرا مسقمه وتاع وقتها، والله لا رقبتي على قلبي، نموت عليك. عاود زينو تعطوني هاد المادرية، عاود تخلوها لا برانسية، عاود كل واحد يروح يزمر على روحه ويا. عاود انت تسرق الرب تاعهم، انت تسرق الرب بركة. شكرا يا inspecteur طاهر. اسكت يا أحمق، ستنال عقابك فيما بعد. والآن يا جهلة قريش، هل نبقى بدون إله؟ لا، إني أعرف إلها جديدا شابا وجميلا، سوف أريكم إياه. فلك ذلك، أرنا من هو. اخرج. ويا ماك artiste. هذا هو إذن، إنه يشبه كثيرا رب السطح القديم وكأنه أخوه. أطلقوا سراح لويزة فهي صديقتي. هذا استعرب به راجل تجي عليه إلى عبدناه بابري زهواني. قل يا أيها الشاب، هل تقبل أن تكون إلها جديدا لسطحنا هذا؟ حتى نشاور خويا، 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 حتى نشاور خويا. بريد. فليكن لك ذلك إذن. إلهي أبعد الشكارة التي أهلكت سياسة هذا البلد. حتى نشاور خويا، حتى نشاور خويا، حتى نشاور خويا.